الو، رمضان كريم، مساء الخير والعافية. شلونك؟ اهلا وسهلا. شلونك انت؟ شنو؟ ما عليك، بدي احكي بيان، شلونك بيان؟ منو ويانا؟ وياكم اوس احمد من سليمانيه. اوس اخو شهد، اوس اخو شهد حصل بيان، سمعينا الاولى. انت مو قلتي، اقصد هي مو قالت هسه هو دا يدق وما دا يحصل، يعني زي حصلت بسرعة اتصالين وانت حصلتنا. اي وربي. اي والله الحمد لله. الحمد لله. انت ايش ربحان ويانا؟ لحد الان يلا حصلت. ايش ربحان ويانا؟ ما محصل بحياته. ما ربحان ولا مرة باي برنامج من قناة ولا برنامج، بس ذيك السنة برمضان ويا برنامج دوشش فزت. ذيك السنة ويا برنامج منو؟ دوشيش ويا سعد فرحان. قديم كلش انت. ايش قد كان عمرك انا ذاك؟ من ايام كان عمري 13 سنة. اي صحيح، اتذكر من كان شو اسمه من زمن قريش. كنا نوزع نوق وصره مليئة بالدراهم، صح اتذكر. اي صح، ايام جميلة كانت. كانت المقدمة مالتنا تلبس الخمار. تلبس الخمار، المقدمة تلبس الخمار. هاي شو وقت؟ ايام زمن قريش. ما زالت بعض القنوات وعادي لا لا المقدمين يلبسون الخمار. لا دا احكي على قريش قبل. لا ما زالت، هي عادات وتقاليد. يما يما. okay يلا. ما حدا اخذ هاي الحركة ما.